السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أصدقائي في هذا الفيديو الجديد على قناتكم روجاي FF. اليوم خوتنا العزاز نحكيو شوية على fixa، واش من يستعمل و est-ce que عكر ولا لا لا. سما خوتي العزاز، ما تنساش تحط لنا like وتشترك في القناة، خلينا نوصل 30 ألف مشترك بإذن الله خوتنا العزاز. المهم خوتنا العزاز، على بالكم بلي fixa طلع ترند الايامات اللي فاتوا، حتى الان مازال، ولكن خوتي على بالي الناس الكل تقولوا عاكر عاكر عاكر. oui خوتي، على بالكم بلي داير الزيت، وكيف دوك نشرح لكم الزيت خوتي. دوك نقول لكم كيف الزيت تبعو خوتي العزاز. راهو يضرب في الكرش كيما حطيت لكم في ال shorts. Fixa باختصار يضرب الزيت في يعني في الكرش او حتى في الرجل، يعني كامل الجسم كامل يضرب headshot. وايضا في عنده تاني كشف الاماكن، وايضا حتى عنده كشف الاسماء. كاين حتى زيت كشف الاماكن واشكال وكشف الاسماء، يعني شغل يظهر حتى لكشف الاسم فوق العدو ويعرف العدو هذاك شكون وكل شيء. ولكن هو خوتي العزاز راهو ينحي الزيت ويحفظ الفيديو ويقوم بتسجيله يعني من داخل اللعبة، لهيك يعني ما يبالو لكمش باللي يضرب في الكرش، وحتى هو يبان شوية بصح مش بزاف، ما يضربش في الكرش والاعداء شغل كشف الاماكن، شغل لو تعرفوا فهمتي عليا واش قصدي. المهم خوتي، هذا هو يعني fixa، يهبط stream snipe على ال youtubers وال tiktokers لو تعرف خوتي العزاز، ويهبلهم وكل شيء وما يرحمهمش سما وتعرفوا. ولكن خوتي العزاز، قبل ما تقريبا اسبوع، هو في حسابه على التيك توك هو عنده 1,100,000 تقريبا، يعني فات، وكاين بزاف انتقدوه كيما امساس، قال له ما تستاهلش المليون وما على باليش. المهم خوتي العزاز، اش راح نقول لكم، هو قال لكم كاين تحذير في الصفحة تاعي على التيك توك، وحط يعني قصة باللي راه قريب تتغلق الواحد تاعو la page تاعو تاع التيك توك. وخوتي عزاز، رسميا البارح فقط، البارحة فقط، يعني غلقوا الحساب، وما شكيتش تولي خوتي العزاز، يعني مستحيل تولي خوتي، مستحيل، impossible. توقع انا مستحيل تولي، سما راحت له المليون هذيك، راحت له في هذه ون الصالحين. المهم مع الاسف الشديد راحت له ال page تاع التيك توك اللي وصل فيها اكثر من مليون، وتقريبا ناشر فيها اكثر من 200 فيديو. وش نقول خوتي العزاز، قولوا لي واش رايكم انتوا. قلت واحد قالوا لي ظلم، واحد قالوا لي لا، وتقريبا دوك تقولي عليها راحت له la page، تقريبا signal باينه، الكل تعرفوا la page تاعو، tiktokers الكل تعرف la page تاعو، سما باينة signalé، خاصة في الفيديوهات اللي ركبها تاع الصحراوي هذيك. ركب كاين فيديوهات مركبين خوتي، وخرجوا بزاف tiktokers هضروا على الامر هذا، لهيك بلاك كان ما عجبوش الحال راح دار ابلاغ على القناه. كل واحد دار ابلاغ من هادو الناس تقريبا، هم كل يسبوه، سما واحد ما يقول لي واحد ويشجع فيهم على باليش، كل يسبوه، كل نهار صادي بوي سينيالو فيه كي قا stream snipe. هما ما يهضروش اخوتي، normal، هو normal، كاين tiktokers normal كي تهبط عليهم stream snipe ما شغل ما تحط اللقطة تاعو normal. بصح انك يعني كاين بزاف tiktokers ما يحبوش انك تستعمل الزيت وتحطيه على stream snipe، وزيد هو شغل خربها خوتي العزاز، خرج مع زين وقال لهم انا يعني clean وما قالنا حتى واحد اللي يقول عاكر عاكر. خوتي هنايا normalement يستعرف، بصح هو ما استعرفش، mais معليش اخوتي، واش راح نقولوا، هذا كل شيء. والزيت هو متوفر، واللي يحب يشري مرحبا خوتي العزاز، راني نعاون فيكم قدر المستطاع. الزيت راه مرحبا متوفر، Android، iPhone، PC، تطبيق، ملف، كشف الاماكن، كل شيء خوتي العزاز. المهم هذا هو كل شيء. قولوا لي واش رايكم نتوما في التعليقات، est-ce que خوتي العزاز راح يكمل fixa ولا لا لا، لانه حاليا راهو حابس. هذا كل شيء خوتي العزاز، نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.